السلام عليكم. هدى رسول الله إلى الحق جلا، هدى رسول الله إلى الحق جلا، نما إلى الأولى نجا من تجلى، نما إلى الأولى نجا من تجلى، أنذر بشر بالقرآن أنقذنا من النيران، أنذر بشر بالقرآن أنقذنا من النيران، يا رسول الله داعيا لله، يا رسول الله داعيا لله، يا مجيب الله. هدى رسول الله إلى الحق جلا، هدى رسول الله إلى الحق جلا، طاب من رآهنا تاب من جاء الهدى، طاب من رآهنا تاب من جاء الهدى، نال فوزا من جلا للهداية كاملا، ضاق الكون بذا البدر ثار الجبل بذا النور، ضاق الكون بذا البدر ثار الجبل بذا النور، أنذر بشر بالقرآن أنقذنا من النيران، أنذر بشر بالقرآن أنقذنا من النيران، يا رسول الله داعيا لله، يا رسول الله داعيا لله، يا مجيب الله. هدى رسول الله إلى الحق جلا، هدى رسول الله إلى الحق جلا، جاد غيرا كلنا خير خلق أنبياء، جاد غيرا كلنا خير خلق أنبياء، ملأ الوجود بذا الجود مال الناس إلى الزهد، ملأ الوجود بذا الجود مال الناس إلى الزهد، أنذر بشر بالقرآن أنقذنا من النيران، أنذر بشر بالقرآن أنقذنا من النيران، يا رسول الله داعيا لله، يا رسول الله داعيا لله، يا مجيب الله. هدى رسول الله إلى الحق جلا، هدى رسول الله إلى الحق جلا. السلام عليكم. ആവേശകരമായ നമ്മുടെ രക്ഷിതാക്കളുടെ മത്സരങ്ങളുടെ ഫലങ്ങൾ